السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت هذا القميص هذا، يعني من بعد ما ساليتو نشارك معكم هذا الموديل. كنتمنى من الله يعجبكم، وزعما اللي بغات تصايب بحالو. عندي هذا القميص بالياجوره، عندي هذا الموديل كنقولوا له الكوزه وفقاسه، يعني بالياجوره. عندي هنايا الكوزه مزوقاها بالصم، والجناب ديال الكوزه حتى هما مزوقاهم بالصم، والكوزه دايرة لها داك العقيق ديال الزمرد في الوسط ديال الكوزه. نتمنى من الاخوات يعجبكم هذا الموديل، واللي بغات تصايب بحالو بصحتها وراحتها، كيجي زويون على هذا الشكل. عندي الهبيطه فيها جوج الغرزات، يعني هبطه رقيقه بالياجوره. عندي الكميمات على هذا الشكل حتى هما بالياجوره، وهاد النصاص هادو دايرة لهم حتى هما مزوقاهم بالصم. هذه الدورة ال col كتجي زويونه على هذا الشكل هذا. يعني الدورة ال col راه درت لها غير السنينات باش داك التدريس الكبير ما كنديروش هنا باش ما كيتهرش، على حسب كل واحد وشنو كيبغي. هنا عندي التدريس يعني ديال 3، وفي هاد الجرة هذه من الفوق، والتدريس ديال 3 بالسنينات، يعني كتجي زوين على هذا الشكل. هذا هو الكميم الثاني، هذا هو التدريس كيجي زوين. هذا هو الموديل ديالنا خواتاتي، كنتمنى من الله يعجبكم. بالنسبة اللي بغات تخيط شي حويجه، يعني كتشوف الموديل اللي عجبها كتقول السيدة اللي تصايب لها بحال هكا. هذا هو الموديل اخواتاتي، كنتمنى من الله يعجبكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش ب les likes وبالاشتراك للقناة. بالنسبة اللي يشوف اول مرة القناة ديالي يشترك، مرحبا به. وكنشكر الناس اللي كيخليو لي التعاليق الزوينة، انا كنشكرهم. شكرا لكم اخواتاتي بزاف بزاف على التعاليق الزوينة وعلى les likes ديالكم، وشكرا للناس الجداد اللي اشتركوا معايا في القناة، وشكرا لكم بزاف بزاف. وبالنسبة اللي يشوف القناة اول مرة يضغط على الزر الاحمر ويضغط على الجرس باش يبقى يوصلوا كل جديد. وشكرا لكم، عقبال الفيديو الجديد ان شاء الله يا رب.